كيفكم؟ اليوم الفيديو بيكون رح نلعب الدب الشرير. فقبل ما نبدأ الفيديو لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe وتضغطوا على جرس التنبيه عشان يوصلكم كل جديد. يلا بينا نبدأ. على تليفون واحد على طيب وايد، يلا. كلهم سبقوك. ولا لا ولا لا لا، جوا الحمام طلعت مكان ما طلعت. يما يما، لا لا، الدبدوب وراي. وراكي؟ هيا بلش. مش تيجي عندي بموتك. أنا جاي وراكم. أنا رح سكر عليه عشان يتأخر. ولا لا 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 تطلعي، الدب هناك. يا الله، كنت أسكر عليك وسمعتك. خطي منها ماتت ولا يا الله. إيه يعني كنت ماسك الأسود، أنا بعرف وين الأسود جوا الأخضر، أخضر جوا. بعرف البنت أكيد أخذتها. ما حدا أخذها، هي راحت البنت أخذتها هسه. طيب عادي. الأرقام وين؟ لا. يلا بلشي بلشي. بلشت جماعة، نقلوني فجأة. وين نقلوك؟ لأنه لازم تغير مكانك، طولت هناك لمدة 4 ثانية. 6 2 7 5 8. كيف عرفت إنه 4؟ 6 2 7 5 8. على فكرة الباب مفتوح. روحي ادخلي. ندخل احنا الثلاث مع بعض. بلشنا. 10 4. الأكثر حد لل game 6. شو؟ هذول 6 المعنى. اختاري هاي، اختاري هاي. أيوة. هاي مرة مرحلة أنا اخترت هاي. أو أنا اخترت هاي. جد أعمل على التصوير. اختاري هاي الدب الأصفر. أكيد. يلا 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 يلا. أنا راح أحط skip عشان ما نقعد نحكي هيك يلا بلشنا. يا أحسن نسكر. أنا ولا نفس الشكل طلعوا إلا الشعر. طبعا ولا طلعت لأنه التلفون رن. أختي طلعت. لعبت معنا game بعدين راحت. طب خلاص تعالوا ندور لها. هاي في مفتاح أصفر. في شاكوش. هاي الأصفر هون. هون في إشي. بطارية. نعم. رايحة لا تموت الدب. يلا يا جماعة. قصدك خضرة. نحتاج البطارية أتوقع هناك. أجي أجي جاي. إيه. هيا هيا. الحمد لله. ياي happy موت ياي. بعرف الشاكوش وينها. راح أروح أجيب الشاكوش. الشاكوش مكان البطارية عشان كان وقته معي. ها هيها. بلاش يتحرك. نقلناها مع بعض. هذا لاحقني، مفكر انه راح يقدر وين؟ كيف هنا؟ سهلة، بعرف وين المكان. يا دبدوب، كنت رح اموت. شو كنت رح؟ لا هيا. على فكرة يا جماعة، نادي هذا ولا أزرق؟ على فكرة نهدي نهدي باب صار انتم مع الألوان. جماعة على فكرة هاي تشبه الدب الشرير. ايوه. لا لا. صح صح. بعرف وين السكني. تحتاجوا كسارة بعدين السكني أتوقع. يوم بآخر لحظة كان يعني أنا بدون ما بيقدروش يعملوا إشي. مين عشان ما يقدروا يعملوا لك إشي يعني؟ هم يعني أنا لعيبة. قاعد بعيط. شو الشيء؟ عشان الله. هاي دبدوبي، هي السكني. فتحته. لا الرقم، الرقم. كيف فتحته؟ فكرت فتحته. الرقم وين؟ ايش راي الاشي ما فتحناه على فكرة؟ اخضر فتحناه. احمر ازرق. هيو ما احنا دخلنا فيه فتحناه. ازرق فتحناه. اخضر الاسود. هاي كمان الشاكوشة، الشاكوشة بالاحمر الشاكوشة. okay مشتركتها. ماشي، بس وين الدبدوب؟ بس انا خايف يطلع لي هيك فجأة. خاف ايش راح يطلع لك؟ هاي الاحمر ماخذينه. بدنا الهيك. هاي هاي محيا. شو هاي؟ الشاكوشة. لا بعرف شو هذا. ايش لونه سكني؟ دخل واحد. ما في، ما في. ايش هسه اعمل الناس؟ يا ايش جايبك انت؟ دخلت. ظل نجيب المفتاح الاسود. جماعة مرة كنت ألعب مع ولاء فيها، قال دخلت الباب كانت وراي وكان الدب الحق فينا هيك، جيت هيك، جيت طلعت هيك سكرت الباب ولا علقت هون أكلها الدبدوب. قتلها، أكلها، قتلتها اللي هي، ف صارت تصيح. بعدين أنا فزت. ها في هذا المفتاح التركوازي ولا السماء ولا بعرف شو هذا اللون. هذا تركوازي على فكرة. تركوازي. طبعا أنا أجيت، أنا رتال عن ولا. رتال عن ولا. وينك؟ يي هذا كمان مش مفتوح ولا شيء. أظن دي هذا ولا شيء مفتوح. جماعة قتلنا. انت ليش؟ يلا دقيقة دقيقة، هاي باقي دقيقة أصلا. يلا بنرجع لكم بعد الدقيقة، أو يلا نشوف شو بدها تعمل لورلينا. ماشي، هي الأخضر، هي الأحمر، هي الأصفر، هي الأسود. وينهن؟ هذا ليش انت متخبي هون؟ كنت هاي كنت اسكر لك الفتحة، كنت اسكر لك الفتحة بس طلع عادي. يا خلص الوقت، هي ضايل 29 28 حطيتها. جاهز، يلا play. Game in progress, progress, progress. New round. قيم جديد in 6 7 8 9 تدي 10. تدي. نحط هاي. أنا على فكرة هاي ال game، هذا ال chapter بحبه، chapter 3، مش عارف ليش. أنا باخذ هاي هاي هاي، اختار هاي. جعبالي أصير دبدوبة. مفتوح طلع. ها في شي. ايش هاي؟ شاكوش. شاكوش، لقيت شيء. هاي هون في شاكوش، خلني افتح اشياء الشاكوش. لقيت هناك في اشي بدي اسوي. هنا. هاي الاحمر. ليش انا ترى هاي هم مليون وحدة في هنا، ما اجى غير علي يما. ما لقى غير الاقي. انت انا ليش انا جماعة انا هبلة وبعرفش العب. yep دخلت game جديد. يلا نبدأ. على فكرة جماعة خلاص هسه راح نصير عن جد وراح نقتل هذا الدبدوب، دبدوبة. يو شرير. بتشوف علي. لا ما عندك تفكير. عادي هون بقدر اطلع. ليش؟ ماشي خلص قررت اروح. يما هاي دبدوب، انت دبدوبة على فكرة، انت ما راح تقدر تقتلني، انت هبيلة، انت هبلة، ما بتقدر تقتلني، انت ما بتعرف تلعب عن جد، انت يعني مش عارف شو بدي اقول لك، انت اهبل عن جد. ايش هم معه؟ انت هم معه احمر. مش عاملين ولا اشي والله 4 دقايق وهسه قاعدة بتمر دقيقة. ها شاكوشة. اقتل كل شي، ها كل شي ملا. ها بده تكسير، انت بدك تكسير. ماشي. الشاكوشة، انت يا شاكوش تعال افتح هذا. الزهري وين؟ ايش الزهري؟ هياك، انا حسيت ذكرت انك هنا. ايش هذا؟ ماني شفتها قبل شوي، بس انت ايش ناسي ايش بعمل؟ فكرة يا جماعة يوم انا لعبت هذا ال map قبل هالمرة، ففي اشياء بعرفها، بس انت كيف؟ هذا ناسي ايش بنعمل فيه. انا متذكر في هيك عمرك لعبتيه؟ في هيك كنت اشوفه، في هيك مستطيل عليه 3 نقاط. هذا؟ والله هي فتحته. معها بطارية. نحتاج على فكرة بعرف الشاكوش وينه. يا رب ما يكونش حدا أخذه، لأنه لو حدا أخذه رح يعيق مجالنا رح أخذه. ما خلاص خرب اللي عملناه، لأنه إيش المفك؟ مش عارف. إحنا فتحناه استخدمناه خلاص فتحتيه. في عسل. ها بده بطارية. لقيت وين اسمعها بطارية. حتى أنا يا أنا قتلها، قتلتها، قتلتها. الدور جاي علينا. تخسع، انت ما تقدر تقتلني، انت فاهم؟ ايه ايه هيا علي. انا لو متت راح اموت. طلع يا جماعة على فكرة هاي الدب قتلها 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 جاي يقتلني. قتلوا يا جماعة، yes قتلوا قتلوا يا جماعة. ضايل نجيب هاي. مفتاح سكن. هذا مفتوح مسكر. فكرة يا جماعة مش ضايل وقت واحنا مش عاملين اشي. شفتوا كيف قتلته؟ بس لازم نعرف وين لقاه. المفتاح السكني هنا بيكون. بعد ما نفتحه رح نحتاج الرقم. نعم هذا صحيح. أنا لازم أقطع. يي ضايل 31 دقيقة. هيا بس على حالتين هيك هيك يا جماعة ما في وقت. مش هنلحق. طيب لقيت 16 خلص مفيش. 14. طلع هاي مش مفتوح، هاي مش مفتوح، واللي بإيدي مش مفتوح، مفيش وقت خلص. طلعوا الشاكوش خلاص خلاص تعالي يلا bye يا جماعة. بمزح بمزح يلا. لازم أصير دبدوبة. هسه بتشوفوا يا جماعة. ما راح تصيري. ما راح. مش أنا. يلا راح أختار المرحلة هاي نجربها. يلا راح يختاروها. شوفوا يا جماعة جربت هاي وهاي وهاي. هاي حفظت أشياءها خلاص، فعشان هيك بطلت أحبها خلص، لأنه حفظت أشياءها. بس. وهذا بنصير دبابيب صغار بعد ما يقتلنا هيك عمو. طلعت مش دبدوبة، أنا إنسان. عقولتي. أنا إنسان عندي طلعت. إحساس أملك دوما خمس حواس. طيب إنها أنا وبلساني أتذوق حلوى بالله. ركز. ماشي عنا طلع الدبدوب. زي معي زهري، زهري وينه؟ أين سأجد زهري؟ هيا الزهري. ماما صرت تلحقني؟ ماما ماما أخذها مني. ماشي هاي تعال ماما، ماما صارت تلحقني ماما. على فكرة هاي ماما اللي حطتني وودتني. اي اللي حط اللي ودتني. ايه دبدوب اللي ودتني في مرة ودتني اللي هي هاي. لو دخلت هون ايش بصير؟ ماما ما بتقدر تدخل. تعالي ماما حبيبتي أنا آسف. تعالي يمه في دبدوب. ماما ماما. ماشي فكرتك راح تتعلقي زي ما عملت بالباكي. دبدوب. تردقت تردقت. بس هون بيكون في بس بخفف. لا لا يي رح طلع شو معه؟ رح يقتل ماما، رح يقتلها الدبدوب. الدبدوب رح يقتل ماما. شفت قتل ماما. تعالي تعالي يا ريتال، تعالي يا ريتال مع بنتي. لا يما. طلع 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 سكر عليه. يا ما نجح. أنا شريرة، أنا متت، أنا متت. راح ماشي شطور انت كفو، بس بعد عني بتصير فاخر من الآخر. هسا ايش ضايل علينا نعمل؟ فتحنا هذا، فتحت الأخضر. لا افتحي. مو مفتوح. ها في اشي، ايش هذا جماعة؟ حدا بعرف ايش هذا؟ خلص روحي شوفي اشي بده اياه. ايش هذا؟ شوفي اشي بده اياه. هاي اللي بتصير تلف صح؟ اللي هي بتكون مرات على البسكليت، ولا انا غلطان؟ اتوقع في اشي انا شاك فيه، استنى خليني اروح اجرب. اتوقع هاي اداة تصليح. ماشي انه هاي نسيت شو اسمها، بيكون الزنجير ولا شوفي لهذا لهذا هذا ايش؟ لا ما في شيء. ها والله صح، نحتاج المفك هسه. والله طلع صح يا رتال. في هون اشي، نحتاج سمكة. هاي لو في مفتاح. يما يا اخي انا اعمل ايه؟ دخل في باب. مستوى. انت يعني انت دبدوب شرير وجاي ماسك شوكة. بعرف، وجاي لابس لي طاقية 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 مزينة بورد و قول شنها حلوة. هي حلوة يعني، بس انت دبدوب شرير لازم no. فهمت؟ يعني روح. طلع كيف واكل بالنص. صح هذا شطور. روح روح ساوي. معك مفتاح برتقالي. على فكرة جماعة البرتقالي بعرف وين. هي. وين؟ هي. بس ما بقدر، بحتاج انه هاي يا كسارة يا اشي مش عارف. هي الكسار، لقيت الكسار على فكرة. بطارية. ما في بطارية بهذا ال game. كله يعرفوا. انتبهت انها بطارية. لاني مرة لعبته فما في. ايش هذا؟ استنى شوي ادخل مكان. معه اسود، الاسود بعرف وينه. وانا هو مرة لقطته بس انا نسيت. هيا هون جنبه اتوقع. لا هو كان عند الاسماك. طيب ما شاف الدبدوب، هو كان عند اسماك هيك اللي كان طالبين سمكة. مش عارف. البطاريقات، بطريقات قصدك. هيا عند البطريق. يلا يلا قوم دور. يا هذا حام استغفر يا ما شاء الله. على فكرة انت بتعرف تلعب، انت الدبدوب انت. أي أي ايوه انت. ماشي نروح نستنى ال game. هيا عن جد ايش ذكاء. ماشي. 7 6 5 4 3 2 1 0. بلشنا. بيير ما كان هون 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 هون. بلش يجي هون هون. كان هون في صح؟ لا انا خرب ماشي راح اختار هذا عشان ال game هذا جعبالي اختمه لانه الدبدوب كان سنخ. ختمت كليات الا هذا. يلا خلينا نبلش. صرت دبدوبة أخيرا. طلع شكلي أنا دبدوبة شريرة. صرت حقها تمام. ميه مكان هبل قصادي. لقيت شي هون حدا. لا هذا اشي. وين الناس أصلا؟ عن جد. هيا شفت. قتلتك. تم القتل بنجاح. قومي قومي. ليش غيروا مكاني؟ لأنه لازم تغير. ماشي تحركت بس يمه. هذا الدبدوب اللي قتلته طلع صار دبدوب صغير. شوفه. وين كم في حدا بالماء؟ سمعي مرة كنت أنا دبدوبة كبيرة ولا صارت دبدوبة، دخلت جوا حفرة، قدرت تقتل بنت. قتلتك. إشي حلو. هيك كان رح ينقتل أساسا. لازم تصير. بحب أصير دبدوبة صغيرة مش كبيرة زيك. أقدر أدخل للناس. بسم الله. هذاك الآلي. هذا الآلي. هذا الآلي لعبنا game فيه طلع صار. يلا ماشي، بتشوفوا مين سوا. كنت جاي اقتله. تبدو نفسي أصير دبدوبة صغيرة. وين الناس مش عارفة أنا. وين دخل من الخزقة؟ أنت شفتيه؟ معي عسلين. سكرتيه على الدب الصغير. تم قتل. فزت فزت بنجاح. معي 100. ليش هيك صاروا؟ طلع 128. خلاص بدي اجمع. يلا تعالوا ننهي الفيديو. عشان خلينا نعمل هاي عشان نقف مكان ننهي الفيديو هناك. جوا الحفرة. يلا هذا خلاص لأنها مش فارقة. 5. يلا تعالوا ننهي الفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe، تضغطوا على جرس التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد. يلا bye. يي قلت يلا بينا. زيك. أنا قلت يلا بينا نبدأ، لما ولا حكت يلا bye طلعت عليها. ليش حكت هيك؟ ولا أنا اللي مخربط؟ ماشي يلا bye. Bye. بحبكم.